السلام عليكم خوتي خواتاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم بغيت ندير شويه ديال الرزيزه وبغيت نشاركها معاكم. سمحوا لي راه تقطع لي الفيديو ديال فاش كنت نخلط الطحين، كنسحب الفيديو دايز هو كان مقطوع ما بركناش عليه. المهم كاينه 2 كيلو ديال الطحين امكاليطه وكيلو ديال الفورس الحرش ديال الفران. صافي عجنتها قاصحه ودرت لها غير مليحه، الماء بارد من الروبيني. صافي ودرتها في الميكا وخليتها ترطابت. صافي بقيت تنديها ونجيبها في الميكا، نيت تنديها ونجيبها في الميكا شويه، منين تنديرها في الثلاجه نخرج عاوتاني ونديها نجيبها في الميكا شويه. وليت درتها في القصعه، ديتها هكا وجبتها وقطعتها هكايا بحال باكيطات صغار. هانتوما الطريقه كي كندير غير الزيت المائده. صافي وجبدوها هكايا فوق الطبله. هانتوما شتي الجبد ديالها كي كيجي. هي رزيزه راه ساهله كتجي زوينه. كجاو عندك الضياف طاهي كتجبديها كتفوريها صافي تحطيها. بغيتي تسقيها بالمرقه تسقيها، نشاركها معكم ان شاء الله بالمرقه. المهم هكا تبقاو ديروها وتلويو وتحطوا حتى تكملوا ديك العجينه اللي عندكم كامله. هكا كندير ليها كنجبد. هانتوما هكايا منين كتكملوها كتجيبوا الماكينه. المهم كتخليوها غليظه، دوك سميتهم دوك الباكيطات يبقاو غلاظ، ودوزوها في الماكينه باش ما تيتقطعوش الخيوط. ما ديروهاش رقيقه عاد دوزوها في الماكينه يكون دوك غلاظ شويه. صافي كديروا الزبده، اي زبده عندكم كتخلطوها مع الزيت، الزبده والزيت صافي. وتبقاو ديروا صبعانكم في ديك الزبده والزيت اللي خرجتوه ديروا له الزبده والزيت. شتي كي كتجبد ما كتقطع ما والو. انا راه خليتها ليله كامله باتت في الثلاجه، عجنتها وخليتها باتت حتى الصباح طلقتها. شتي كي كتجي مفركه كتجي زوينه، ولكن العجينه تكون غليظه ما تكونش رقيقه. ملي تبغوا دوزوها في الماكينه تكون غليظه. شوف الغلط قداش اللي. المهم ها هو قدامكم كلشي كيبان. ما بغيتش كاع نقطع الفيديو باش تشوفوا الغلط ديالها شحال. راه بالتاع كدوز في الماكينه في رقم 1. هذاك راه رقم 1 فاش دايزه. المهم خليكم معايا وغتشوفوا جميع المراحل.
المهم هكايا فاش تكملوها كامله تدوزوها في الماكينه صافي كتبقاو تجبدوها هكايا، كتديوها لهاد الجهه وتردوها لهاد الجهه باش تجي بحال ديال اليد، كتجي رزيزه بحال ديال اليد. ضروري ما ديروا فيها طحال الحرش باش كتجي ناشفه. كتجي زوينه. كتلوها ماشي تزيروها على اليد، ملي تكونوا كتلووها ما تزيروهاش على يدكم، تكون لويه مرخوفه. تبارك الله 3 كيلو ديال الطحين راه كيعطي خير الله ديال الرزيزه. هانتوما تلويوها دايره مرخوفه باش كتجي محلوله. شتي اللويه كي دايره، خصها تكون محلوله، تكون مرخوفه، ماشي اللويه مرخوفه على اليد، ما تزيروهاش على اليد. اما الرزيزه ولا الملوي ولا هذا ما تزيروهش، يجي مرخوف باش يجي محلول. صافي كتبقاو تضربوا فيها هكايا شويه باش كتحل، كتفرك، يجي الخيط على خوه. هذه هي الرزيزه ديالنا، رزيزه غربويه، شتي كتجي كلها محلوله. ضروري تكونوا الخبزات كبارين، ديرهم شويه كبار. صافي تبقاو تضربوا هكايا بيدكم باش كتحل. صافي تخبطوا عليها هكايا شويه بيدكم، خبطوها صافي، كتكملوا الكميه اللي عندكم كامله صافي، وديروها في اللاطه ديال الفران. شوف كتجي رقيقه. كتبقاو تخبطوها خبطوها. صافي منين هكايا تكملوها كامله، خليوها هكايا غليظه، خليوها غليظه، ما تبركوش عليها بزاف حيت راه كامله محلوله. ما تقولوش غتجي غليظه ولا هي خصها باش تجي مهبره من الداخل، كلها كتجي مفركه، لا الوسط ولا الجناب ولا كلشي كتجي مفركه الخيط على خوه. صافي كتدخلوها الفران طيب، كتطلعوها الفوق الفران طيب، شعلوا عليها الفوق حتى كتشد راسها صافي، وهبطوها لتحت، تشد راسها الفوق هبطوها لتحت. هبطوها لتحت، وديك الساعه كتبقاو تقلبوها. ها هي منين طابت جبدناها من الفران، هانتوما كي كتجي
شتي كلها كامله محلوله محلوله، والو ما معجنه ما والو. بغيتو هكا تحلوها حلوها، ما بغيتوش خلي ديروا وحده على وحده ولوحوها في الفريغو. منين هكا يجي عندكم ضيوف هكا يجوا هكا على غفله ولا شي حاجه، كتجبدي ديك الجوج ولا هذا وكديري الماء في البرمه والكسكاس وكترديها تفور. شي كامله محلوله وناشفه. شتي كتجي. انا عطاتني هاد الطحين هذا، عطاوني 6، عطاوني 9 الخبزه، 9 الخبيزه اللي عطاوني. هانتوما ها هي درتها كتفور باش نوريكم الطريقه ديالها. هانتوما شوفوا كي كتجي كامله محلوله ومحمره زوينه. كتجي فنه وهكا الا جاوكم تضيف على غفله كتجبدوا واحد 4 الخبيزات ولا هذا دغيا كطيبوا، ديروا برماش تلقاوها موجوده في الفريغو صافي. المهم هذه هي الرزيزه ديالنا. هانتوما كي كتجي بريري داتاي. عجبكم الفيديو ديالي ما تنساونيش من لايك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد ولا يخطيكم عليا. واش كيعاني ولدك ولا بنتك من مشكل القلب؟ شوفي النت فيكم مش كهربائي